سلام روزاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راح نبداو سلسلة جديدة وهي سلسلة توبي عروسة، وهي مجموعة فيديوهات مخصوص للعرايس والمخطوبات. راح تكون خطة مفصلة للعناية الجسدية والنفسية، قائمة الجهاز والتصديرة، راح يكون فيها ريجيمات ومسمينات، عناية بالشعر والبشرة، منتجات مفيدة، وكيفاش تحضري نفسك ليلة العمر. راح تكون سلسلة أسبوعية كل أربعاء الساعة 6 مساء إن شاء الله. إذا راكم مهتمين بهذه السلسلة اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش ما تفوتكم حتى حلقة، وما تنسوش j'aime وكتبوا لنا في commentaire على اقتراحاتكم. ويلا نبداو بأول حلقة واللي راح تكون قائمة الجهاز. ملحوظة قبل ما نبدأ، راح نحط لكم القائمة مصورة تقدروا تصوروها، وأيضا هذه القائمة هي مجرد اقتراحات راح تحطك على أول الطريق وانتي personnalisيها كما تحب. بسم الله نبداو. أولا عندنا الملابس الداخلية، وهذه من الأمور اللي بزاف عرايس تلف لهم من يبداو. اولا لازم نقسموهم لصنفين. الصنف الاول هي ملابس تاع الاستعمال اليومي، راح نشرو ملابس قطنيه راح تكون مريحه ولطيفة على البشرة. الصنف الثاني ملابس النوم، اشري دونتيل، خيري الوان انيقه كما الاسود الابيض والاحمر، شري deux pièces في الابيض باش تلبسيه مع la robe blanche، شري له سبته transparent، اشري short و bustier dentelle وقطن مع فيزوات للصيف والشتاء، شري حساب ما تحبي وميزانيتك، السوق ماهوش حرب. ثانيا عندنا ملابس النوم، نبداو ب déshabillé تاع اول ليلة، اشري اللون الابيض، اشري اللون الابيض وهذا التقليدي، mais تقدري تشري لون اخر على حسب ذوقك، تحبي تاع قطعتين ولا اكثر من قطعه على حسب ميزانيتك وذوق. وبعدها les nuisettes، اشري 4 ولا 5 من الوان واشكال مختلفة، اشري satin و dentelle، نوعي بين الطوال والقصار. واذا لقيتي short jean شري حتى زوج مع bustier شابين راح يكونوا اضافه روعه. ثانيا حوايج الدار، ابداي بحوايج الفصل اللي راح تتزوجي فيه، اذا قدرتي تشري للفصل الاخر اشري، اذا ما عندكش بالعقل وشري مور الزواج. وكما دائما نقولكم السوق ماهوش حار. نبداو بحوايج الشتاء. اول حاجة اللي ساكنة وحدها ماشي كيما اللي ساكنة في دار العائلة، وكل وحده كيما قلت لكم personnaliser القائمة على حسابها. عندكم اولا البيجامات، اشري بيجامات دافيين قطيفة و polaire، اللي وحدها تكثر واللي مع العائلة ما تكثريش لانه راح تلبسيهم في بيت كبر. قنادر قطيفة و polaire simple، وكي العادة حساب سكنتك، اذا مع العائلة كثري راح تحتاجيهم، اذا وحدك ما تكثريش. قنادر الهماويه تاع المناسبات، تحبي بالتعمار ولا بالطرز ولا بالشعره ولا بالعقاش كيما تحبي على حسب ذوقك، 2 3 يكفيوك. خيري الوان ملكية اللي توالم البشرة تاعك. قريبا ان شاء الله راح ندير لكم فيديو على كل بشره واش الوان اللي والموها. اذا لقيتي les robes polaire القصار اشري، يجو cute وشابين، وزيدي peignoir قطيفة ولا polaire شباب ودافي، تحبي طويل ولا قصير. من بعد عندنا حوايج الصيف، اشري غوب قصار، خيري طون قماش، زيدي ensemble bustier و short طون قماش. بالنسبة للمناسبات اشري قفطان خفيف ولا robe satin، راهم اشكال وانواع مختلفة وكل وحده وذوقها، وما تكثريش راه كل مرة يخرج جديد. اشري جباب طوال تاع قماش surtout اللي ساكنة مع ناسها تحتاجهم بزاف. بيجامات اشري ساتان وما تكثريش منه، اما القماش ولا القطن تقدري تزيدي لانهم مريحين وينفعوا. ثالثا الحوايج تاع برا، هنا كل وحده تشري واش تلبس. اللي دير حجابات شرعية راها باينة، تشري حجابات عراض مع الخمارات تاعهم ولا اسدالات. اللي تلبس الجلابات تشري جلابات مع خمارات ولا بلاش. اللي تلبس les ensembles جيبي ensemble ولا robe classique ولا كاجوال، وما تنسايش ملايه شابه للمناسبات تكون مع خمارها. رابعا الاحذية، اولا عندنا الاحذية نتاع برا على حسب واش تلبسي. اذا تلبسي talon اشري وخيري الالوان المحايده كما الاسود والابيض وال nude وال beige وال gris، سوا صبابط ولا صنادل. اذا تلبسي baskets اشري تاني الالوان المحايده وركزي على ال qualité ماشي على ال quantité، واللي تخدم تحتاج اكثر اللي قاعدة في الدار وتخرج قليل ما تكثرش. اشري صباط ولا صنداله talon للملايه ولا الجلابه. ثانيا احذية تاع الدار، اشري بلايغ بلاستيك، بلايغ تاع جلد بلا خفاف، sabot و babouches، talon لقنادر المناسبات. les pantoufles ما تكثريش، ما همش pratiques تاع قاعدة برك ولا دوري بها في ال chambre، يعني ماهيش تاع تخرجي بها برا ولا. ثالثا احذية تصدير، ما تكثريش، روحي دائما للالوان المحايده كما الاسود، ال doré، ال argenté، ال cuivre، هذو اللي يوالموك ويجوا مع كلش. ما تكثروش البنات كما قلت لكم، ركزوا على ال qualité ماشي على ال quantité. خامسا اولا سيكان تاع الاستخدام اليومي، انتي تحدي على حساب style لبسك، بصح القطع الاساسية هي ال sac ال classique تقدري تلبسيه مع الصنداله ولا صباط كلاسيك soit talon ولا plat. sac cross يتلبس مع ال baskets، زيدي pochette صغيرة و porte-monnaie ولا portefeuille صغير يلملك les cartes تاعك والدراهم. كبيره. السيكان تاع المناسبات اشري نفس الوان تاع الصبابط تاوعك ولا les sandales تاوعك، ما تكثريش، ما عندك ما ديري بهم. سادسا الاكسسوارات. اولا المجوهرات، الذهب راه باين شحال ما درتي فايده ليك بلا ما نهضروا بزاف. اشري parure فضه يجي شباب في اللبسه مع اي حاجه فيها ال argenté، سواء تصديره ولا قنادر، خيري parure على ذوق، زيدي parure plaqué or، خيري حاجه qualité مليحه واللي تشدلك وما تحولش بالخف. اذا لقيتي اشري ساعه شابه ومعها bracelet تعمر العين. المجوهرات التقليديه كما bijoux kabyles وخيط الروح اذا قدرتي زيديهم. ثانيا عندنا اكسسوارات الشعر. اولا شوشوات، اشري صغار simples، كبار تاع قطيفه ولا ساتان ولا تاع قماش، خيري انت واش تحبي ولا نوعي كاع شوي شوي منهم. les serre-têtes نوعي بين simple وال perlé واللي بالقماش والقطيفه، كاين اللي تلقايهم pack مع بعض اشريهم على جيه، sinon خيري وحده وحده. يعني المساسك تاني نوعي بين صغار وكبار تاع ساتان وقماش ولا perlé ولا simple، كل وحده وذوقها. les crêpes تاني اشري واش تحبي، راهم اشكال والوان. زيدي des pointes وشبيكات اذا تحبي وثاني راح ينفعوا. سابعا المكياج. البنات ما تشروش بزاف الا اذا كنتي تماكيي في النهار 10 مرات، لانه نصو راح يتبيريما قبل ما تفت. اولا اشري trousse وشري الاساسيات اللي هي اولا عندنا ال primer والمرطب، هذو هما la base تاع المكياج تاعك باش يجيك شباب كاع النهار. وما تنسايش écran total باش تحمي البشره تاعك من fond de teint. اشري على حسب نوع البشره تاعك واللي توالم اللون نتاعك، ماشي اكثر من درجه اقل او اكثر من اللون تاع البشره تاعك. anti-cernes ثاني على حسب لون البشره تاعك. عندنا الاقلام، تشري اقلام الكحل بالوان اللي تحبي، قلم للحواجب ولا جل على حسب واش تستخدمي، وماسكارا للشف. les rouges à lèvres اشري الالوان اللي تحبي وزيدي معاهم gloss، palette fard à paupières. واذا لقيتي اللي معاها تاع ال blush وال bronzer وال contour شريهم على جي ولا واش تستخدمي منهم، ماشي لازم كامل، ممكن تستغناي على ال bronzer وال contour اذا ما تخدميش بيهم. البودره الحره باش تثبتي المكياج تاعك، وزيدي اذا حبيتي مثبت مكياج. مزيل المكياج اشري واش تحبي، حليب ولا مائي ولا زيتي، مع coton disque و coton-tige. البنات نصيحه ما تتكاسلوش وترقدوا بالمكياج، راكم تهلكوا وجهكم وعينيكم. démaquiller ومن بعد غسلي وجهك بغسولك المناسب ورطبي وجهك، هاك وجهك يتنفس ويريح. اشري pinceau تاع مكياج و beauty blender، من الافضل اللي يكون معاهم علبه ولا trousse باش تخبيهم وتحافظي عليهم باش ما يخسروش وما يتعمروا لكش بكتيريا ويأذوا البشره تاعك. اشري vernis بالالوان اللي تحبي ولا اظافر، ما تنسيش مزيل طلاء الاظافر. اشري faux cils اذا ديريهم مع la colle spéciale تاعهم. وفي الاخير البنات المكياج و les pinceaux حاجه شخصيه، ما تسلفيش حاجتك، راهم ينقلوا بزاف امراض خاصه للعيون. ثامنا cosmétique. اولا عندنا ادوات الحمام، نبداو بال pack اللي تستخدم اللي يخرج عليك شامبوان و l'après وال masque تاع الشعر وال gel douche، هذو تقدري تكثري شوي puisque راح تخدميهم ويخلصوا عادي ويخلصوا بالخف. pack تاع وجهك، الغسول والمرطب والسيروم على حسب البشره تاعك. نظافه الفم بلا ما نحكي، اشري dentifrice و brosse à dents وغسول للفم، اذا تحبي اشري معطر للفم، اشري gel intime. بالنسبه لمزيل الشعر اشري واش موالفه، وراح قريبا ان شاء الله ندير لكم فيديو على طرق ازاله الشعر بالتفصيل. زيدي سرابت، sortie de bain، بروسه لشعرك، ليفه وكاسه، وما تنسيش الحجره تاع الرجلين. زيدي الصابون تاع اليدين و pack العنايه بالاظافر. ثانيا عندنا ال cosmétique. اولا اشري les déodorants، les sticks اللي تحبي وكثري normal puisque راح تستخدميهم، وزيدي مسك الطهاره بصح الاصلي راه مطهر ومعطر، واشري protège راح تحتاجيهم بزاف. اشري ولا خدمي مقشر للجسم وفروه الشعر والوجه والاقدام، راح ندير لكم فيديو ان شاء الله على المقشرات هذو كيفاش تخدموهم في الدار. اشري زيت ولا حليب ولا مخمريه كمعطر مرطب للجسم، زيدي بروم معطر للجسم والشعر ولا اكتفي بالمرطب. بالنسبه les parfums انت وذوقك تقدري تشري ولا تعمري عند الحوانت، وكاين تاني المسك كيما مسك الرمان ومسك التوت، يبقى ذوقك الشخصي هو الصح. اشري سرابت صغار و lingettes. تاسعا الفراش. بالنسبه للفراش كاين اساسيات نتاع غرفه النوم، وكاين حوايج ممكن تديهم او لا على حساب كيفاش راح تسكني. اولا نبداو بالاساسيات. ادي les parures de draps راح تحتاجيهم بزاف، ادي حسابك mais اقل شي 5 ولا 6، mais ماشي لازم parure كامل لانه تحتاجي les draps والغلافات تاع المخاد، يعني تقدري تدي منهم زياده و les parures كاملين تدي اقل. les couettes ادي زوج تحتاجيهم في الشتاء تبدلي بيناتهم. couverta ادي وحده نتاع 5 pièces باش تفرشيها، ودي زوج ولا ثلاثه تاع دايما، ودي الخفاف هذوك هايلين تاني زوج ولا ثلاثه تبدلي بيناتهم. les couvre-lits ادي تاع الليله الاولى راه باين، وزيدي واحد simple وخفيف تاع دايما. زيدي ربع مخاد، واذا حبيتي زيدي صغار تاع الديكور. زربيه و des sandales انتي وشحال تحبي، mais زوج يكفو. ادي rideau باش تبدلي. دوك نجو لغير الاساسيات، كاين اللي تدي fauteuil ولا salon marocain. اذا دارك وحدك ولا chambre كبيره وكاين وين تفرشي ادي، sinon راح تزيدي الضيق والغمه على روحك برك. اذا قررتي. قدرتي تدي salon marocain، اشري بونك ومطارح وشوره ومخده على حسب ما تحتاجي. اذا fauteuil، اشري له غلافات باش تحافظي عليه. عاشرا، اشياء اضافيه. هذو تاني فيهم الاساسي والاختياري. بالنسبة للاساسيات، ال séchoir وال lisseur، ال fer à repasser اللي هو الحديد، طقم الصاله، ديكور تاع la coiffeuse وشموع معطره. الاضافات، تقدري تدي ديكور اللي هما بالونات، pétales تاع الورد، bougeoirs، napperons، كيسان وماعن cute للسهرات، مبخره، يعني انت واش تحبي. دوك بقات لنا زوج صوالح، بقات l'électroménager. هذو كل وحده كيفاش، اللي ساكنة وحدها راها تشوف دارها واش خصها وتشري، واللي ساكنة مع العائلة تقدري تدي اذا حبيتي كاش حاجة تنقص عليك تعب، كيما مثلا ال machine à laver ولا pétrin. هذه هنا تبقى على حسب كل وحده وظروف. الحاجة الثانية هي التصديره. التصديره كل ولاية وكيفاش العادات والتقاليد. النصيحة الوحيدة انه ما تكثروش، راه كل شهر يخرج جديد وتقدري تكري. اشري زوج حوايج ولا ثلاثة يكفي، باقي غير خسرت دراهم على باطل، اشريهم ذهب خير. كانوا هذو مجرد اقتراحات وافكار عامه، كل وحده دير قائمتها الخاصه. والنصيحة الاكبر، ما تعاندوش، ديروا حسابكم وما تتبعوش ترند، ما راحش يخلص وتخرجوا بالكريدي ليكم ولوالديكم. وزيد السوق ماهوش هارب، كل يوم يخرج. في الاخير ربي يسخر لكل عروسه ويرزقها لهنا. نتلاقاو الاسبوع القادم ان شاء الله في نفس الموعد مع فيديو جديد. اكتبوا لي اقتراحاتكم على واش حابين نهضر لكم السمانه الجاية ان شاء الله. تنتلاقاو، قعدوا بخير، سلام.